وايوه بشرب بانجو. اعشاب طبيعيه. ايه يا اخويا عامل ايه؟ عارف افلام الرعب الرخيصه؟ عارف فيلم كامب يا اسطى؟ احنا معانا روايه بجد شبه فيلم كامب، وان ما كانتش اوسخ منها. اتمنى اخواتي السعوديين لو بيشوفوا الحلقه دي ما يسيبوليش الدين عشان تبقى ساعتها كافر. لا هتخسر دينك عشان فيديو يعني. فمعانا يا اسطى حرفيا فيلم كامب لو اتعمل روايه، ومعانا روايه تشيلو لتركي آل شيخ. ممكن اغير رايي عادي جدا في الروايه دي لو اتدفع لي 13 دولار زائد وجبه عادي جدا. مستني اللي بياخد كل حاجه على صدره وهو بيكتب طبعا من ترخيص والشغل ده. اقول له يا اسطى انا بهزر والنبي ما تبقاش دمك كبده والنبي. المهم خليك في خفيف على قلبي كده. ومن هنا احب ارد على كومنت جالي على حلقه بتاعت ليه الكتب غاليه، مع ان ده ممكن يقلل الريتنشن بس مش فارقه معايا والله. فالراجل ده بيقول ان الفيديو مليان ضحك وسخافه وان انا ربنا يشفيني وبتاع. فانا بجد ما عنديش مانع والله ان اي حد يقول رايه، وبجد قول رايك على الحلقه دي عادي يعني، حتى دي يعني انزل السبلي ده. انا مش الشخص اللي يقعد يعيط عشان كومنت وحش يعني، صباح الفل احنا الدنيا يعني عندنا مدينا مناعه. المهم يا اسطى اللي كاتب الكومنت واي حد شايف زيه كده، انت متهيألي مضيع حاجه مهمه، وهي ان ده محتوايا، وزائد ان دي شخصيتي اصلا. انت لو قاعد معايا على القهوه انا هزر نفس الهزار اللي في الحلقه ده. فيا اسطى بجد لو شايف ان في سخافه في حقك، عندك كذا قناه بتتكلم جد في الكتب، عندك جيل يقرا واخضر وقنوات حلوه جدا واحسن مني 100 مره. فما تنساش يا اسطى اصلا البايو بتاع القناه، الكلمه الايقونيه اللي انا بحبها اللي انا مالفها، انا جاي اهزر ويمكن افيدك، يمكن بقى يعني الله اعلم. بس كده اللي كتبت الكومنت انا بحبك والله واحلى مسا عليك. اعمل لي لايك وسبسكرايب يا عم ببلاش والله، يلا بحبك وبالذات لو بنتي المهم منك روايه. الروايه دي يا اسطى بجد فيلم كامب يا اسطى، مع ان انا شايف ان فيلم كامب تحفه لن تتكرر، بس اتكررت في الروايه دي بقى. وقبل ما نفشخ الروايه عايزين نقول حاجه حلوه عن الروايه دي، وهي التقفيل بتاعها يا جدعان، او بمعنى احترافي اكتر الاخراج الفني. بجد مش بطبل والله، بس اللي ماسك الروايه دي في ايده هيفهم انا بقول ايه. الروايه دي ورقها نضيف فشخ يعني، غلافها خامته حلوه كده يعني. تركي آل الشيخ صارف قوي فاهم. زائد بقى ان الروايه دي رخيصه جدا، كانت بدولار. للاسف دي الروايه مش معايا دلوقتي، كنت حطيتها بس هو كاتب ان الروايه هتبقى بكذا مهما كانت الدوله وكده. فبجد شابوه لتركي آل الشيخ حته الصرف دي. فانا بصمم اغلفها يا اخويا لو حابب تعمل غلاف كلمني في ايميل تحت في الوصف، ابعت لي. والمفروض اطلع يعني شغلي في المونتاج دلوقتي، بس يعني ممكن اكسل عادي يعني. المهم خلصنا الحاجات الحلوه، بينا نغوص في الخرا. تعالى ولا مؤاخذه اديك نبذه عن الروايه. ببساطه عندنا زي ما توقعت او ما توقعتش معانا تشيلو، آلة عزف يعني لو ما تعرفش. المهم التشيلو ده له تاريخ بانه ملعون من زمن الزمن، حاجه من ايام ما كان في ناس بتكتب حلو كده. المهم ان التشيلو ده بيقع في ايد البطل وهوب حياته ايه تتشقلب بقى ايه وتتقلب، ولازم يكمل اللحن او انه يطلع له شبح التشيلو ويحاول يقتل ويعضه ايه من التوت. بينا على الوحش اللي في الروايه. اول حاجه فكره يجي منها بس كليشيه يعني ايه، وبجد مش بطبل. الفكره يجي منها في حاجه ملعونه وبتاع كلاسيك فيلم رعب يعني، بس ليه تخليها كليشيه قوي كده يا اسطى؟ بص عارف انت فيلم كامب، سيبك من قصه الفيلم، عارف ازاي الشبح كان بيطلع اللي هو عو انا هظهر من ورا الستاره، وان مثلا انت قاعد لوحدك فتسمع مثلا حد بيخبط في الباب، عارف الحاجات دي، فتروح تفتح يعضك من الها. عارف الحاجات دي بقى موصوفه في الروايه، فبيخلي الروايه ممله بطريقه اخواتي السعوديين اتمنى عدم كتب اي شتيمه، الطعميه والكبسه ايد واحده والله. تاني حاجة مرة فيلم رعب، تركي آل الشيخ كان مطبق على فيلم رعب متهيألي وقام كتب الرواية. أنا عايز أقول إني ما كملتش الرواية دي لأن فعلا أنا عايز أخلف يعني. فالمهم يا اسطى الرواية دي مجمعة كل كليشيهات أفلام الرعب. عايز طفل يبقى هو الشبح موجود يخرب بيت الرعب. عايز سسبنس إن في صوت حاجة بتزيق في الدولاب فالبطل يروح يفتح موجود. عايز شبح بقى عايز يكون يموتك موجود يخرب بيت الرعب والله. أنت عايز أي حاجة من أفلام الرعب هتلاقيها في الرواية دي. تالت حاجة لو اتعملت فيلم كان أحسن. رواية يا اسطى سردها ممل فشخ يا اسطى، يا اسطى ممل يا اسطى، يا اسطى ممل يا اسطى، بقول لك ممل يا اسطى. فبجد الرواية دي فيها تفاصيل بزيادة تخليك اللي هي لا أنت مكانك فيلم. وسبحان الله وانا بدور والله يعني الروايه اتعملت فيلم فعلا من سنه. رب يكون معانا فلوس كده. فالمهم انا ما اعرفش والله الفيلم حلو ولا وحش يعني، شوف محمود مهدي ولا حاجه الله اعلم الفيلم ازاي. انا شفت بس التريلر، في ممثلين اجانب وبتاع، والبطل هو اللي كان بطل في مسلسل عمر بن الخطاب، وحد ملنك معايا يعني. فالمهم يا اسطى روايه ممله يا اسطى، الروايه ممله قوي. في حته في الروايه يا اسطى ان البطل بتاعنا اللي هو اسمه ناصر اعتقد، فناصر الدسوقي ده بيعزف على التشيلو وهوب اللحن يتقطع، العو يجي. يا استاذي ماشي هل اللي بعده؟ لا والله العو جاي اللحن بطل يتعزف. طب يعني اللي بعده؟ لا والله ما ينفعش يعني، ورايا ميعاد مع ناصر الدسوقي ما اقدرش اكتب اللي بعد كده. فيا اسطى 200 صفحه تركي آل الشيخ عمال يكتب وعمال يوصف ازاي الشبح جاي يعض ناصر من
يا اسطى احنا بنقرا روايه رعب جدا، انا كخربوش بجد اترعبت، كنت هتدلدق. شفت خفه الدم. مره واحد صحيح كتب لي الكومنت ده، قالت بس محتواك حلو، فيعني الواحد عايز اكتر من المحتوى يكون حلو والله. فوقتني اللي فاتت. بس كده انا خلصت حلقه تخطيف ططي. روايه وحشه يا اسطى، ما تقراهاش، لعل الفيلم احسن منها، ما اعرفش. لو شفت الفيلم قول لي تحت رايك، قول لي برضو رايك في الروايه، اعمل لي لايك وسبسكرايب. وان الغلاف الروايه والاخراج الفني بتاع الروايه ده حلو، فانا بصمم اغلفها. لو لسه كاتب ناشئ او مش ناشئ وعايز غلاف كلمني. المفروض برضو احط شغلي في المونتاج، بس يعني المفروض يعني. ففي نهايه الحلقه دي احب اقول شاوت اوت كنزي مدبولي، ربنا يولي من يصلح. بس كده يا اخويا، لو الحلقه عجبتك اعمل لي لايك، لو لا قول لي ليه واحاول احسن. كان معاك الخربوش، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. فلو وصلت لنا، انا بفكر اعمل برنامج جديد اسمه من غير وش. هتعرفوا ليه لو الحلقه اقول لقيت يعني. المهم البرنامج ده بيعمل ايه بقى، او اتكلم فيه في ايه، عن خواطر الحقيقه يعني. مفيش ملهوش دعوه بالكتب، فافكار في دماغي، خواطر يعني ارميها، فاهم؟ فلو حابب تشوف حاجه زي كده يعني، ما تعملش حاجه يعني، قول لي رايك.